الاعتكاف. مصدق الترمذي كنا داباستي شو الاعتكاف معناه لغوي اصطلاحي اقسام الاعتكاف او بعض ضروري احكامات الاعتكاف من التوسوي والبس بسم الله الرحمن الرحيم. باب الاعتكاف في العشر الاواخر والاعتكاف في المساجد كلها لقوله تعالى كلها قرآن امام بخاري ولا الترمذي كثير شو كان جامع مسجد के امام بخاري بयान किए शब्द है ولا تباشرون وانتم عاكفون في المساجد مطلق है कि مطلق है तो जब مساجد مطلق है المتقون لله ذاته ها تلك حدود الله فلا تقربوها الى اخر الايه. وبه قال حدثنا اسماعيل بن عبد الله قال حدثني ابراهيم عن يونس عن نافع اخبره عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف عشرا اسماء الترمذي के इला मुगालिब यो कर दे ना قال رسول الله مبارك رمضان وجيني ولدي ها لومبي قال مفرد هو قال ابن حجر المكي के ما حواله कर दे यो कब दे तो قال दे तो वला तकलीफ दे जी. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليس عن عقيل بن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعن زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله ثم اعتكف أزواجه من بعده. دي زمانه के बाद خلق उस नगर की कड़ी दी कैसे भी और डबल में يكون إذا تلقوني بقول के नास्ते أصل إذا محدث ومفتي और إذا خذوا اعتكاف بدعة دي سرسكة ثم اعتكف أزواجه من بعد وجمعة جمعة فوق كده بيبيا جمعة هم ما نعرف ويو حديث كده منتسب وقوم خم خلط هذا حديث ندي ماله ما يكمل ده التوقع بخاري رواه وكرا مسلم رواه وكرا أمهات المؤمنين فكورون جو مستقل اعتكافون بريد رسول الله مبارك وفاته مطلوب بيشتا ديك مختصر ده غير مفصل और तब ऐसे डबल बाइकों ने बताता हूँ लगी और तब ये कहीं बस पे इमाम बुखारी नास्ते वो देखा ही मान तो दिमाग तो क्या कर सकते हैं ताना है किताबों को रखना माता जी सोचो है और बिदअत के दखल वेतिका और बिदअत के दखल वेतिका और बिदअत के दखल वेतिका आने लगे और बस ये काम. وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن يزيد بن عبد الله بن الهادي عن محمد بن ابراهيم بن الحارث التيمي عن ابي سلمة بن عبد الرحمن عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الاوسط من رمضان فاعتكف عاما حتى اذا كان ليله 21 وهي الليله التي يخرج من اعتكافه قال من كان يعتكف معي فليعتكف من عشر اواخر فقد اريد هذه الليله ثم اوصيتها وقد رايتني انزل في ماء وطين من صبيحتها فالتمسوها في العشر الاواخر والتمسوها في كل مثل وفضل السماء تلك الليله وكان المسجد على عريش ووقف المسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم على جبهته اثر الماء وطين من صبح 21 باب الحائض ترجل المعتكف. وبه قال حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا يحيى عن هشام قال اخبرني ابي عائشه رضي الله تعالى عنها وعن رسول النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي صلى الله عليه وسلم يصغي الي ناسه وهو جابر في المسجد فورجله وانا حائض بلا مساعد دي ولا ما بيستي يوصلي جمعه تسرواسي لا خروج المسجد نادي يا ده لين سمع المشوى معتكف سر كون تداخل لشيء درين سمع المشوى اذا حائض وجود نجس جمعه حائض لا سم داخل لشيء ولا فاكدا اول سلم جو منزول شيء شابه باب المعتكف لا يدخل البيت الا لحاجته. يا شو مساله قال حدثنا ليس عن ابن شهاب عن عروة عن عمرة بنت عبد الرحمن ان عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت وان كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل عليه راسه وهو بالمسجد فورجله وكان يوم فسنت की मसला दे रहा देख भी عن عروة عن عمرة और तिरमिज़ी की भी عن عروة وعمرة खुद तिरमिज़ी की हुई द्वारा साबित यहाँ لا يدخل البيت الا لحاجته اذا كان معتكفا باب غسل المعتكف وتقي مسألة محكم حديث تنا مسألة وباسي ها. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال اخبرنا سفيان عن منصور بن ابراهيم عن الاسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يباشرني وانا حائض وكان يخرج راسه من النار مس البشر بالبشرة شبه وهو معتكف فاغسله وانا حائض باب الاعتكاف يوم الترتيب قال يوم ذاك غسل ولا كريم ولا مسكرين ده ها. وبه قال حدثنا امام صاحب او مالک سے ول دوی اختلافات په نفلي کې درته وي او ترمذي کې دنه نو بشرا قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله قال اخبرني نافع عن ابن عمر ان عمر رضي الله تعالى عنه عن سال النبي صلى الله عليه وسلم قال كنت نذرت بالجاهليه انا اعتكف ليله في المسجد الحرام
أهدنا تردينا وببتيجا. باب اعتكاف النساء. وبه قال حدثنا ابو نعمان قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا يحيى عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها. اعتكاف ممنوع ولا مالك. البته فداس الجمعة كده خذوا مختص زيادة وحرمين كده خذوا ذلك مختص زيادة بلكي بحرم مكي كنا مكي كبوي أو بحرم مدني كزان لزيادة نبيات الدنيا خذ بكي اعتكاف ننتبه يوم إجماع الثبوتي إجاور ما ننكر نهيك دخلوا ذلك لزيادة بمسجد النبوي كي تلقي ديوالي وتوالي तब आखिरी रमजान के बगैर दुनिया खजाना सी अवेदे काम बना है चांपे क्या करेगा जुमात के ममानात तेरे ना बहुत मालूम है कि शावा قال النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في العشر الأواخر من رمضان فقد يضرب له خلال ويصلي ثم يدخل فاستأذن حفصة तब अहमद यो कौल दो उस देर ने टूल मसाइल दिन में के उस देर को तब अला खास से तब सबा दाखिल को تضرب خلال بعد لها فضربت خلال فلما رأوا من أو من جحش ضربت خلال آخر ولما أصبح النبي صلى الله عليه وسلم رأى الأبيض فقال ما هذا وأخبر فقال النبي صلى الله عليه وسلم البر ترى بهن فترك الاعتكاف ثم ضرب عصرا من شوال رسول الله مبارك قضاء باب الأنبياء في المسجد. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن أن النبي صلى الله عليه وسلم أراد أن يعتكف فلما صرف إلى المكان الذي أراد أن يعتكف إذا أخبيت الخباء وعائشة وخباء وحفصة وخباء وزينب فقال البر تقولون بهن ثم انصرف فلم يعتكف حتى يعتكف عشرا من شوال. باب من يخرج المعتكف لقرائنه إلى باب المسجد. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني علي بن حسين أن صفية رضي الله تعالى عنها ومن زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أنها جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوره في العشر الأواخر من رمضان فتحدثت عنده ساعة ثم قامت تنقلب فقام النبي صلى الله عليه وسلم معها يقلبها حتى إذا بلغت باب المسجد عند باب المسجد مر رجلان من الأنصار فسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لهما النبي صلى الله عليه وسلم على رزقهما إنما هي صفية بنت حيي فقال سبحان الله يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وكبر عليهما فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الشيطان يبلغ من الإنسان مبلغ الدم وإني خشيت أن يقذف في قلوبكما شيئا. باب الاعتكاف وخروج النبي صلى الله عليه وسلم صبيحة 20. وبه قال حدثنا عبد الله بن منير سمع قال حدثنا علي بن مبارك قال حدثنا يحيى بن ابي كثير قال سمعت ابا سلمة بن عبد الرحمن قال سالت ابا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وقلت قد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر ليله القدر قال نعم يتكفنا مع رسول الله العشر الاوسط من رمضان قال فخرجنا صبيحة 20 قال فخطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صبيحة 20 فقال إني رأيت ليلة القدر وإني نسيتها فالتمسوها في العشر الأواخر في المتر فإني رأيت أني أسجد بماء وطين ومن كان يعتكف مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فليرجع فرجع الناس إلى المسجد وأنا في المسجد وما نرى في السماء قزعة قال فجاءت سحابة فمطرت وأقيمت الصلاة وسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم في الطين والماء حتى رأيت الطين في أرنبته وجبهته. باب الاعتكاف المستحاضة. وبه قال حدثنا قتيبة قال عن خالد عن عكرمة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وقال إني اعتكفت مع رسول الله امرأة من أزواجه مستحاضة فكانت ترى الحمرة والسورة فربما وضعنت واستطعت باب زيارة المرأة زوجها في اعتكافه. وبه قال حدثنا سعيد بن عمر قال حدثني ليس قال حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب عن علي بن حسين أن صفية رضي الله تعالى عنها ومن زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته. قال وحدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام بن يوسف قال أخبرنا معمر بن زهري عن علي بن حسين رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد وعنده وأزواجه فقال لصفية بنت حيي لا تعلني حتى أنصرف
خرج النبي صلى الله عليه وسلم فلقيه رجلان من الأنصار فنظرا إلى النبي صلى الله عليه وسلم ثم أجازا فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم تعالى يا إنها صفية بنت حيي فقال سبحان الله يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إن الشيطان يجري من الإنسان مجرى الدم وإني خشيت أن يلقي في أنفسكم شيئا فأقول هل يدرأ المعتكف وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني أخي سليمان محمد بن أبي عتيق عن ابن شهاب عن علي بن حصين أن صفية رضي الله تعالى عنها وعنهم أخبرتها قال وحدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال سمعت صفية يخبر عن علي بن حصين أن صفية رضي الله تعالى عنها وعنهم أتت النبي صلى الله عليه وسلم وهو معتكف فلما رجعت مشى معها فنفره للجنة فلما أرسله دعاه فقال تعالى هي صفية بنت حيي وربما قال سفيان هذه صفية فإن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم في مكان زاد جريان رجونا يا مصدر ميمي كجريان الدم منسوب بنزع إلى حافظ ذهان قلت لسفيان آدم وليلا قال وهل هو إلا ليلا أو من خرج من اعتكافه عند صلحه اعتكفنا جبات ودل قرطت لنا وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن بشر قال أخبرنا سفيان عن ابن جريج عن سليمان الأحولي قال ابن أبي نجيح عن أبي سلمة عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه وعنها قال سفيان وحدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه قال وأظن أن ابن أبي لبيد حدثنا عن أبي سلمة عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه قال اعتكفنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشر الأوسط فلما كان صبيحة 20 نقلنا متاعنا فأتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال من كان يعتكف فليرجع إلى معتكفه فإني رأيت هذه الليلة ورأيتني أسجد في ماء وطين فلما رجع إلى معتكفه وهاجت السماء فهو الذي بعث بعثه بالحق لقد هاجت السماء من آخر ذلك اليوم وكان المنزل وارشا ولقد رأيت على أنفه وأرنبته أثر الماء والطين باب الاعتكاف في شوال وبه قال حدثنا محمد قال أخبرنا محمد بن فضيل بن غزوان عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان فإذا صلى الغداة حل مكانه الذي يعتكف به قال فاستأذنته عائشة وتعتكف فأذن لها وضربت به قبة فسمعت بها حفصة وضربت قبة وسمعت زينب بها فضربت قبة أخرى فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم من الغداة أبصر الراقب فقال ما هذا فأخبر خبرهن فقال ما حضرهن على هذا البر ينزعها فلا أراها فنزع فلم يعتكف في رمضان حتى يعتكف في آخر العشر من شوال فهو من لم يرى على المعتكف صوما وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله عن أخيه سليمان عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن عبد الله بن عمر عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أنه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إني نذرت في الجاهلية أن أعتكف ليلة في المسجد الحرام فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أوفي بنذرك فاعتكف ليلة نظر واجب हुए नबिया को नजर वाजिब के सब शर्त थे यार स्पेसिंग कर गए तो तकरीबन लिखाली इस्तिहबाब बने महमूल ले अहन नजर न शबा أو إذا نزل في الجاهلية أن يعتكف ثم أسلم وبه قال حدثنا أبي بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن عبيد الله عن نافع بن عمر رضي الله تعالى عنه أنه نزل في الجاهلية أن يعتكف في المسجد الحرام قال له قال ليلة وقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم أوفي بنذرك باب وجوب نشتاها باب الاعتكاف في عشر أوسط من رمضان وبه قال حدثنا عبد الله بن أبي شيبة قال حدثنا أبو بكر عن أبي حسين عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال
وهو معتكف بالمسجد ولم يكن عابدا. كتاب د معتکفون کې اشاره شوه یو ځای کې بند شي د یو جون اختتام یې راشي نو پلید مولانا زکریا صاحب خاتمه د انسان ته او پلید حافظ ابن حجر خاتمه د کتاب ته وهي في حجرتها ينال لها نفسه. صبر